السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بكم اليوم فيديو جديد من فيديوهات موقع سعدان التعليمي. إذا طبيعة الحال كما كنا شفنا بالنسبة لهاد لا فونكسيون سي تعرفنا على الهدف ديالها، لا ديفينيسيون ديالها، تعرفنا على لا سانتاكس يعني لي زيليمون ديال هاد لا فونكسيون سي، وكنا شفنا بأن في هاد 3 زيليمون. طري بيان. إذا وكذلك تعرفنا في الفيديوهات السابقة على لي تيست امبريكي، يعني كيفاش ندخل واحد الفونكسيون سي مع فونكسيون سي واحده اخرى، ونقدر نستعمل حتى 3 حتى 4، وكما كنعرفوا باننا ممكن نستعملوا حتى 64 فونكسيون. كذلك تعرفنا على لي تيست الابوري، ملي كندخل لا فونكسيون سي مع اي ومع او. اذا باش نزيدو نفهموا هذا الشيء اكثر غادي نخدموا مجموعه من التمارين، يعني طبيعه الحال غادي نمشيو دقه دقه، يعني من الاسهل الى الاصعب، باش نزيدو نفهموا اكثر فوقاش نستعمل هاد لا فونكسيون وكيفاش نستعملها. شحال ما كان عندي من كونديسيون ما كيهمش. اذا خاصني غير نعرف الطريقه ديال الاستعمال. كما شفت تبارك الله عليكم بالنسبه للناس اللي جاوبوا لي على لي دو زيكزامبل اللي خليتهم بالنسبه للفيديو السابق، تبارك الله عليكم الحمد لله لا بليبار ديالكم كاملين تقريبا جاوبتوا اجوبه صحيحه، يعني حطيتوا دي فورمول كوريكت. تبارك الله عليكم، ما عندي ما نقول، يعني الحمد لله كل شيء فاهم. وكاين اللي تبارك الله عليه زاد طور هاد لا فونكسيون، يستعملها بواحد الطريقه متميزه. يعني هذا هو الهدف ديالي، هو انني من نتعلم هاد الخدمه بهاد لا فونكسيون خاصني نقلب فيها كيف ما بغيت، وكذلك من نشوفوا دوطخ فونكسيون نتعلم الطريقه كيفاش ندخل فونكسيون مع فونكسيون، ومع ذلك ما تغيرش لي النتيجه، يعني نخدم بلي فونكسيون كيف ما بغيت، وطبيعه الحال هذا الشيء ما ياثرش لي على النتيجه، وتما كنكونوا باننا فهمنا مزيان الخدمه بلي فونكسيون ديال ليكسيل. بالنسبه لي مازال ما شافش الكور ديال هاد لا فونكسيون سي، راه غادي تلقاو لي اللين في لا ديسكريبسيون، وكذلك اللي بغى يزيد يتواصل معنا مرحبا به على الراس والعين. انا كنحاول ما امكن ما نتعطلش على كل واحد فيكم، ولكن الغالب الله، يعني كاين اللي كنجاوبوا في يوتيوب، كاين اللي كنجاوبوا في فيسبوك، كاين اللي كنجاوبوا في الجروب اللي مجموعين فيه حنا كاملين صحاب تي اس دي وصحاب تي اس بي. حتى لو لين ديال الجروب راه غادي تلقاوه حتى هو في لا ديسكريبسيون، اللي بغى يدخل معنا اللي بغى يستافد اكثر. راه تبارك الله كاينين مجموعه من المتدربين المتمرسين في هذا المجال هذا، يعني كاين الناس اللي خداو ديبلوم، كاين الناس اللي باقيين في بروميير اني، كاين الناس ديال دوزيام اني، يعني نستافدوا من بعضياتنا ان شاء الله. اذا بلا ما نطولوا اكثر نبداو ليكزارسيس نيميرو 1. دونك قبل ما نبدا انا ليكزارسيس، اول حاجه غادي نذكر بداكشي اللي شفنا الحصه السابقه او الحصص السابقه بالنسبه اولا بالخصوص هاد لا فونكسيون. يعني شنو اللي خاصني نكون عارف، يعني خاصني صافي ان فوا نفهم الكور مزيان، خاصني نضبط هاد الامور هادي. اذا اول حاجه خاصني نعرف لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون سي. شنو كدير لا فونكسيون سي؟ قلنا هاد لا فونكسيون سي كتعطيك واحد الريزولطا اون فونكسيون دي كونديسيون، يعني كيكون عندك دي كونديسيون، الا تحققوا داك لي كونديسيون راه كتعطيك واحد الريزولطا، ما تحققوش كتعطيك اون اوتر ريزولطا، او بيان كتخليك لي سيلول خاويين، يعني على حسب انت والخدمه ديالك انت وشنو عندك في لا سيتوياسيون ديالك. اذا هذا هو الهدف ديال لا فونكسيون. يعني فوقاش كنستعمل لا فونكسيون سي؟ قلنا كنستعملوها سيدي الا بغينا نافي شي واحد الريزولطا اون فونكسيون دي كونديسيون، يعني كنحط واحد الشروط، الا تحققوا داك الشروط راه غادي نعطي هذا الريزولطا، ما تحققوش كندير واحد الخطه بديله او بيان واحد الريزولطا واحده اخرى. دونك هذا هو الهدف من لا فونكسيون سي. يعني الا ما كانش عندي هذه الخدمه بحال هذا الشكل هذا، ما عندي علاش نستعمل هذه لا فونكسيون سي. سي بون، نقدر نستعمل دي فورمول سامبل، نقدر نستعمل اون اوتر فونكسيون. اما بالنسبه لا فونكسيون سي ضروري خاص يكون عندي شروط ونتائج، يعني شروط نتائج. سي بون. لا سانتاكس ديالها كما شفنا عندنا فيها 3 ديال لي زيليمون، يعني عندنا لو نون ديال لا فونكسيون هي سي، كنديرو اونتر بارونتيز كاينين 3 ديال لي زيليمون كيفرقوا بيناتهم بوين فيرغول او بيان فيرغول على حسب النوع ديال البي سي ديالك. اذا اول حاجه كنبداو كنحطوا لي كونديسيون. ابري لا دوزيام اليمون الا تحققوا ليا لي زيليمون او بيان لي كونديسيون، شنو هما الريزولطا اللي غادي نحط، او بيان شنو هي لا فونكسيون اللي غادي ندير ايتترا. في حاله الا ما تحققوش لي كونديسيون كنضطروا اننا ندوزو لا تروازيام اليمون اللي كيكون فيه الخطه البديله او بيان دوزيام ريزولطا ايتترا. سي بون. دونك هنا نعقل لا سانتاكس ديال لا فونكسيون سي كيكون فيها 3 زيليمون او بيان 3 ارغيومون. لي كونديسيون لا فالور سي فري اي لا فالور سي لا كونديسيون اي نون فيريفي. صافي. طيب بيان. وكذلك شفنا بعض الملاحظات اللي قلت لكم ركزوا عليهم بالنسبه لهاد لا فونكسيون هذه. اول ملاحظه قلنا بان الريزولطا ديال هاد لا فونكسيون تقدر تكون نيميريك، يعني الا تحقق ليها هاد الشرط غادي تعطينا واحد الفالور نيميريك،
وتقدر بعض المرات يعني الا تحقق الشرط دير لي واحد الكالكول سامبل او بيان اون اوتر فونكسيون كما شفنا في لي تيست امبريكي. وكذلك تقدر تكون تكست، يعني الا تحقق لي الشرط غدير لك واحد لو تكست معين، مثلا دير لك فغي او بيان فو او بيان نو او بيان وي على حسب حتى الخدمه ديالك. الملاحظه الثانيه اللي قلت لكم ردوا ليها البال، شنو هما لي زوبيراتور اللي كنستعملوا مع هاد لا فونكسيون سي. حنا كنعرفوا بان لي كونديسيون راه عباره على واحد الكومباريزون، وهذاك الكومباريزون باش نديرها باش يدير ليكسيل المقارنه مع داكشي اللي بغيتي انت مع الشرط ديالك واش تحقق ولا ما تحققش، كيستعمل دي زوبيراتور. شنو هما هاد لي زوبيراتور؟ عندنا ايغال، عندنا سوبيريور ا، انفيريور ا، ايتترا. دونك هادو لي زوبيراتور اللي كنا شفنا في لا سيونس ديرنيي. وكذلك شفنا واحد السيزيام اوبيراتور اللي هو ديفيرونت قلنا كيفاش كنديرو انفيريور موراها سوبيريور، ما كاينش بيناتهم اسباس. دونك كندير انفيريور و سوبيريور في نفس الوقت. دونك هذه كتعني ديفيرون، يعني الا ما لقيتش هاد الكونديسيون هذه كتعني ديفيرون. وبالنسبه لي تيست امبريكي حنا كنعرفوا بان بالنسبه لا فونكسيون سي تقدر نامبريكي شحال جوسكا 64 فونكسيون سي، يعني نقدر نجمع ديال يعني على حسب انا لي كونديسيون ديالي نقدر نجمع 64 فونكسيون ديال سي في نفس لا فونكسيون. ولكن الخبراء ديال ليكسيل ما كيرجحوش هذا الامر هذا، كيقول لك حاول ما امكن تفرق هاد لي فورمول او بيان لي فونكسيون على بليزيور سيلول، يعني تفرقهم على حسب مجموعه من الخانات. علاش؟ باش تنقص عليك، ما تبقاش تجمع 64 حتى صافي سمعتي 64 فونكسيون راه غادي تدخلها كامله. نو، كل ما نقصتي كل ما كانت النتيجه صحيحه 100%. صافي. اذا من بعد ما ذكرنا لا ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون، لا سانتاكس ديالها، دي رومارك اللي كنا شرنا لهم في لا سيونس ديرنيي. دونك نشوفوا دابا لي تيست الابوري نذكروهم مع بعضياتنا. قلنا هي ملي كندخل انا او و اي مع لا فونكسيون سي، دونك هذا كيتسمى تيست الابوري. فوقاش كنستعملهم هادو؟ ملي كيكون عندي بليزيور فونكسيون كونديسيون، ملي كيكون عندي بليزيور كونديسيون. دونك هنا كنستعمل يا اما اي يا اما او على حسب الريزولطا اللي بغيت انا وعلى حسب لا سيتوياسيون اللي عندي. شنو قلنا؟ اذا بالنسبه لا فونكسيون سي بو ايتر اميليوري، يعني نقدروا نزيدوا نطوروها شويه، يعني كندخل مع هاد لا فونكسيون اي مع او. وغير هو خصني نعرف فوقاش نستعمل اي وفوقاش نستعمل او. قلنا بالنسبه لاي فوقاش كنستعملها سيدي الا كان عندي مجموعه من الشروط عاد النتيجه. يعني الا تحقق لي مثلا حنا عندنا 3 ديال الشروط 3 كونديسيون، الا تحققوا لي هذوك لي 3 كونديسيون كاملين عاد كنعطيه واحد الريزولطا، عاد كندوز لا دوزيام اليمون. سينو الا ما تحققش لي على الاقل واحد ما يمكنش لي نعطيك ديك الريزولطا. وهادشي درناه في دي زيكزامبل بالنسبه لي فيديو اللي فاتوا. اما بالنسبه لاو شنو قلنا عليها؟ قلنا بان او واخا يكون عندك 3 كونديسيون 3 انا حاطاهم الشركه ياك وحاطه واحد الريزولطا، كتقول لك الشركه الا استعملات او كتقول لك في هذه الحاله هذه الا تحقق على الاقل واحد نعطيك ديك الريزولطا. سي بون. اما بالنسبه لاي قلنا خصو يتحقق الشروط كاملين، واخا يكون عندك حتى 20 شرط الا ما تحقق على الاقل واحد فيهم راه ما نعطيكش ديك الريزولطا. الا ما خصهم يتحققوا كاملين عاد نعطيك الريزولطا. اما بالنسبه لاو يتحقق واحد ولا جوج ولا كاملين ما كيهمش، المهم على الاقل يتحقق ليا واحد. وطبيعه الحال قلنا بان ما يمكنش لي نستعمل هاد اي و او الا كان عندي اون سول كونديسيون، وهذه ما عندها حتى معنى. حنا لا فونكسيون اي لا فونكسيون او هادو ضروري على الاقل خاص يكون عندي 2 كونديسيون عندهم نقدر ندخلهم حتى هما مع لا فونكسيون سي. وقلنا لي زارغيمون ديالهم راه ساهلين، يعني كنحط الكونديسيون الاولاني بوين فيرغول كونديسيون الثاني بوين فيرغول كونديسيون الثالث ايتترا. دونك هادو ما كيهمش، ما عندهاش واحد الحدود، يعني انت على حسب انت شحال عندك من شرط. سي بون. دونك كنتمنى يكون هادشي مفهوم وباقيين عاقلين عليه. طبيعه الحال هادشي خاصو تمارين باش هادشي ما كيتحفظش، هادشي خاصو تمارين باش تابليكي داكشي. سي بون. اذا نبداو التمرين ديالنا. دونك التمرين الاول شنو كيقول لك اسيدي؟ دونك هنا لوبجيكتيف ديال التمرين الاول هو نجبد لا بون تي في ا. دونك تروفي لا بون تي في ا دون لي سيلول بلو. دونك هنا عندنا لي سيلول بلو، دونك هاد لي سيلول بلو هادو بغينا نحطو التي في ا المناسبه لكل برودوي من لي برودوي ديال الشركه دي. دونك حنا عندنا التي في ا، عندنا الكود الاولاني كود تي في ا 1
5%، والكود تي في 2 19.60%. تري بيان. غير هنايا 19.60% الا جيتو تكتبوها نتوما في اكسل غيكتب لكم 20%. راه صحيحه. علاش؟ حيت اكسل كيدير الماجوراسيون، غير فقط غادي تزيد الفاصله. احنا غادي نشوفوا هادشي في من ندوزو ليكسل. اذا هنا كنشوف ليكزارسيس شنو هو. كيقول لك اسيدي بالنسبه للساكادو عنده كود جوج، شنو خاصو يبان عنده؟ من المفروض ان خاصها تبان عنده 5% بحال هاد الشكل. يعني على حسب هاد لي كود هادو خاص تحط ليه التيفيا ديالو، وماشي الحساب ديال التيفيا، وانما غير لوطو، غير النسبه ديال هاد التيفيا، ماشي شحال غادي يخلص في التيفيا. افرقوا، احنا بغينا غير لوطو. سي بون. اذا نشوفوا لي كيسيون كيفاش تحطوا. نشرح لكم هاد لي كيسيون. كاين اللي قال لي راه ما فهمش هاد لي كيسيون هادو. دونك قال لك سيدي reproduisez cette présentation sur une feuille Excel. قال لك عاود رسم لي هاد الجدول في اكسل. حنا طبيعه الحال هذه الا خدمتو مثلا في ليكزامان براتيكمون هذاك الا خدمتو باردون ايكري، طبيعه الحال هذا السؤال هذا راه ما يتحطش مزيان، ما فيش اشكال. ولكن الا كانت لا بارتي براتيك يعني كتخدمها سيغ بيسي، ضروري خصك تعاود هاد الطابلو باش تخدم فيه، باش تدخل فيه لي فورمول ديالك. تري بيان. نشوفوا الحاجه الثانيه. قال لك سيدي بيان ريسبكتي لا ديستريبيسيون دون لي سيلول. قال لك هنا سيدي ركز لي على لي زادريس، الله يجازيك بخير. هذه علاش كنديروها؟ باش كنسهل على راسي انا لا كوريكسيون. مي كيكون عندي مثلا 30 واحد كنعطيهم هاد ليكزارسيس يخدموه. وكاين سيدي اللي بدا لي هاد لا ريبريزونطاسيون ولا هاد لا بريزونطاسيون منين بداها ليا من اش 9. هو مشى لاش 9 عاد بدا كيكتب هادشي. واحد جا بدا من سي 9، واحد جا خدمها ليا من A1. دونك هنا مي غادي نجي انا نشوف لي فورمول ما تكونش عندكم نفس لا فورمول. علاش؟ حيت عندكم لي زادريس مبدلين، وهنا غيصعب عليا انا لا كوريكسيون. هادشي علاش هنا شنو قالوا لكم؟ بيان ريسبكتي لا ديستريبيسيون دون لي سيلول. كلنا نبداو من A1. علاش؟ باش كاملين تخرج لنا نفس الفورمول. سي بون. Très bien. قال لك سيدي le nombre d'articles est bien sûr facultatif, mais avec moins de 3 ça risque de ne pas être très représentatif. طبيعة الحال هذه. هنا قال لك هنا بالنسبه لي زارتيكل نقدر ندير غير جوج، نقدر ندير 3، نقدر ندير 1، ولكن ما عندها حتى معنى. ما غاديش يبان لك الفرق في لي فورمول. مي غادي تجي تكتبهم هنايا ما غاديش يبان لك الفرق. هادشي علاش حنا شنو قلنا؟ على الاقل من 3 الفوق ولا من 4 الفوق. سي بون. ولا من الاحسن ان يعني هنا بالنسبه لهاد ليكزارسيس انا بغيتكم تخدموه كامل. يعني بحال شحال عندنا هنا من برودوي؟ عندنا 1 2 3 4 5 6. دونك هنا هاد لي 6 برودوي كاملين بغيت نعرف لو طو دو تي في ديالهم. صافي. دونك هذا ما فيهش اشكال. قال لك سيدي vous devez utiliser obligatoirement les valeurs situées en B1 et B2. وهذه جد مهمه، وديجا شرنا ليها في لي زيكزامبل اللي خدمنا في لي فيديو السابقين. وكنعاود ناكد هذوك لي ليان ديال هذوك لي فيديو راه غادي تلقاهم في لا ديسكريبسيون. اللي مازال ما شافهمش يرجع يشوف داكشي باش يفهم معنا شنو كنديرو هنايا. اذا قال لك سيدي هاد لي دوني هادو اللي عندنا الفوق، هاد بي 1 اللي فيها 5% و بي 2 اللي فيها 19.60%، هادو بغيت يبان عندي لادريس في لا فورمول. ما بغيتش تبان عندي ديك 5% ولا 19.60 في لا فورمول مكتوبه مانيولمون. نو، تكتب لي غير لادريس ديالها. علاش؟ حيت انا تقدر ترشق ليا نبغي نطلع التيفيا ولا نقص التيفيا على حسب مثلا القانون الماليه في هذا العام هذا غتبدل. اذا في هذه الحاله هذه راه خصني نبدل لي طو ديال التيفيا. دونك انت الا بدلتي لي طو ديال التيفيا راه خصك تمشي لهذوك لي فورمول كاملين تبدل فيهم دوك لو طو. اذا في هذه الحاله هذه راه تزيد على راسك الخدمه. دونك حنا باش ما نطيحوش في هذا الاشكال هذا كناخذوا غير لادريس فين كاينه ديك 5% وغير لادريس فين كاينه 19.60%. صافي. هادشي علاش قلنا قال لك اوبليغاتوارمون تستعمل يا بي 1 و بي 2. وغادي نردوا البال لواحد القضيه راه قلتها لكم داك النهار، الفيكساسيون. راه الا ما درت علاش غنديروا فيكساسيون هنا؟ المهم غنشير لهادشي مي غادي ندوز للبراتيك، مي غادي ندوز نخدموا في ليكسل. الوغ vous devez utiliser obligatoirement les valeurs situées en B1 et B2 pour construire votre formule. ضروري تستعملهم. Si vous utilisez la poignée de recopier وهذه هي اللي غادي تحتاجوا فيها الفيكساسيون pour itérer la formule en C5. باش نهبط انا من C5 نبقى هابط انا حتى لتحت، وضروري هنايا خاصك ترد البال. خاصك سيدي بونسي ا بلوكي لي بون فالور. خاصك ترد البال دير لا فيكساسيون
ولا البلوكاج لي فورمول او بيان لي فالور اللي ضروري خصك دير لهم فيكساسيون. وهذا الشيء غادي ندوزو نشوفوه في اكسل. اجيو معايا ليكسل، هذا هو لو طابلو ديالي في ليكسل. تري بيان. اذا هنا شنو عندنا؟ دونك هنا عندنا لي كود دو تي في ا مع لي بورسونتاج دو شاك تي في ا، وهنا عندنا لي برودوي او بيان لي زارتيكل، عندنا الكود ديالهم، وهنا غادي نديرو لي فورمول ديالنا. علاش غنديرو الفورمول هنا؟ حيت هنا فين بغاو لو طو ديال تي في ا يتكتب. سي بون. اذا شنو خصني ندير هنايا؟ حنا عندنا دو كونديسيون. اذا هنا ضروري باش نحط واحد الفورمول ولا لا فونكسيون اللي خاصني نستعملها ضروري شنو هي سي. ولكن علاش انا استعملت سي وما استعملتش اون اوتر فونكسيون؟ حيت سيدي هنايا باش نكتب لك انا واش 5 ولا 19.60 راه خصني على حسب واحد الكونديسيون واش تحقق ولا ما تحققش. يعني واش هذا الكود هذا جوج ولا واحد. اذا في هذه الحاله هذه ضروري خصني نستعمل فونكسيون سي. سي بون. يعني حيت عندي كونديسيون عاد غادي نعطي انا واحد الريزولطا. هادشي علاش غنستعملو فونكسيون سي. وما غاديش ندير تيست ان بريكي، ما غاديش ندخل سي مع سي، راه عندي غير جوج ديال لي كونديسيون. وقلت لكم انا ملي كيكون عندي جوج راه ممكن ندير اون سول فونكسيون سي. علاش؟ حيت حنا ملي كنعرفوا بان ملي كيكون عندي اون سول فونكسيون سي راه كيكون يا اما كحل يا اما ابيض. يعني الا تحقق لي الشرط راه غادي نعطيك لا بروميير ريزولطا، سينو راه غادي نعطيك لا دوزيام ريزولطا. هنا كيكون عندك غير دو كونديسيون ساهل الشغل. ولكن فوقاش كنضطروا اننا نديروا لي تيست ان بريكي مي كيكون عندي اكثر من دو كونديسيون، ديك الساعات ضروري خصك دير لو تيست ان بريكي. سي بون. الوغ دونك نبداو حنا لا فورمول ديالنا. اذا دائما لا فونكسيون ديالي او بيان لا فورمول كتبدا باش كتبدا بايكال. تري بيان. شنو سميت لا فونكسيون اللي غنستعملوها؟ سميتها سي. تري بيان. كنحل القوس. ماتنون كتشوفوا هنا لو تيست لوجيك اي اون غرا. قال لك اسيدي شنو هو الكونديسيون ديالك؟ حنا الكونديسيون ديالنا هو هاد لا فونكسيون هادي او بيان باردون هاد الكود هذا يا اما يساوي واحد يا اما يساوي جوج، ياك؟ دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي نكليكي عليه او بيان غادي نكتبو، حيت حنا دابا كنخدمو ايكري. دونك غادي نكتب بي 5، ياك؟ ها هو سيليكسيوناها راسو. دونك ها هو دار لو سيليكسيونمون ديال هاد لا سيلول هادي. مال هاد لا فونكسيون هادي خاصها الا ساوات ليا جوج او بيان واحد بحال سواء تبدا بواحد سواء تبدا بجوج، هنا ما كاينش اشكال. الا ساوات واحد راه بوان فيرغول هنايا غادي نعطيك شحال؟ غادي نعطيك بي 1. الا ساوات واحد غادي نعطيك بي 1. يعني غادي نكتب بي 1. وشنو غادي ندير؟ شنو خصني ندير لهاد بي 1 حيت كاينه على برا ما كايناش في نفس السطر مع لا فورمول. دائما ملي كيكون عندي لي دوني اللي داخلين في هاد لا فورمول ولكن ماشي في نفس السطر ضروري كندير الفيكساسيون. وباش كنديروها ب اف 4. سي بون. اف 4 شنو كدير؟ كتزيد لك هاد لو سيني دولار، وهذه كتعني بان هذاك بي 1 بلوكي. يعني واخا تحرك لا فورمول واخا تطلعها ولا تهبطها ديما تبقى بي 1، ما تبقاش تولي سي 1 بي 2 بي 3 ايتترا. ملي كتحركوا لا فورمول حنا كنعرفوا باننا ديك لا فورمول الا حركتيها واحد الدرجه كيتزادوا كاملين لي لين كيتزادوا وبيان لو نو دو كولون كيتبدل. ولكن الا بلوكيتيها ما غاديش يتبدل. هادشي علاش انا قال لك اوبليغاتوارمون تستعمل لي ديك بي 1 وترد البال. اذا هنايا بلوكينا بي 1 علاش؟ حيت قلنا هاد بي 1 ما كايناش في نفس السطر مع لا فورمول. اذا مال هاد بي 1 عطيناه بي 1 سينو الا ما كانش كيساوي واحد. وهنا في هاد الحاله الا ما كانش يساوي واحد واش يساوي زيرو؟ نو، يا اما يساوي واحد يا اما يساوي جوج. اذا هنا في هاد الحاله هادي غادي نكتب شنو؟ غادي نعطيه لا تيفيه الثانيه وندير لها حتى هي البلوكاج او بيان الفيكساسيون. صافي. يا اما كنكليكي عليها الا كنت كنخدم براتيكمون ولا كنكتبها هنايا بي 2. ودائما الدولار خاص يكون هو الاول. فيت اتونسيون. راه ملي كنقول لك انا الدولار هنايا قبل بي اشنو كيعني هذا؟ كيعني بان هاد لو نون ديال لا كولون بي فيكسي ما يتبدلش. عاوتاني ملي كندير لك انا الدولار قبل جوج يعني لا دوزيام لين فيكسي. راه مازال غادي نخدم واحد السيريه فيها غير هاد لا فيكساسيون هادي، راه كاينه صغير غير مازال ما وجدتش ليها الفيديو ديالها. اذا دابا غادي نسد القوس ودير اوكي. تري بيان. ها هو عطى لهاد السيد هذا شحال؟ عطاه 19.60. علاش؟ حيت الكود ديال التيفيه ديال هاد البرودوي هذا شحال هو؟ هو جوج، وجوج حنا كنعرفوا راه غادي نعطيوه 19.60. داك المشكل اللي قلت لكم ديال الماجوراسيون هنا ردوا معايا البال هنايا بالنسبه للجروب نومبر.
هنا ملي كنكليك على هاد لا كوموند هادي شنو كيدير؟ كينقص لك ديك الفاصله، كيدير لا ماجوراسيون. شفتو؟ غير باش نرد انا ديك الفاصله 60 راه كنكليك على الاخرى. هادي شنو كدير؟ كتزيد كترد، كتزيد الفاصله. اذا هنا فوالا شفتو؟ يا اما كدير الماجوراسيون، الاكسل كيدير الماجوراسيون، ولا كتزيد الفاصله. انت على حسب الخدمه اللي كتبغي نتايا. سي بون. دابا هنايا مي غادي نجي ندير انا هاد البواني او بيان الغومبليساج اوتوماتيك. الغومبليساج اوتوماتيك هو ملي كنكليك على هاد البلوس كنهبط كنجليسي، ولا كندير دوبل كليك على داك البلوس. ملي كدير دوبل كليك على داك البلوس كيبقى هابط راسو، ولا تهبط انت شغلك هذاك. غير هاد الغومبليساج قلت لكم الا كانت مثلا الا ما كانش هاد الفيكساسيون غادي يعطينا اشكال. احنا غادي نديرو اكزومبل. دونك غندير دوبل كليك وغادي نهبط. دونك هذا عطاه 19 حتى عنده جوج، هادو بجوج عندهم واحد. دونك هنا 5% سي بون. دونك مثلا بالنسبه لهاد الجوج هادو ما عندي ما ندير بالفاصله انا، اذا 5%. تري بيان. دابا هادو ما كاينش اشكال ياك، ولكن نشوفوا دابا الا ما درناش لا فيكساسيون. غنحيدوا هاد لا فيكساسيون هادو، غنحيدوهم. دونك نحيد الفيكساسيون من بي 1، هنايا عاوتاني نحيد الفيكساسيون من بي 2 وندير اونطري. راه غادي يعطي الاولاني هذاك اللي كتبتي فيه الفورمول، راه صحيح. ولكن مي غادي دير البواني، مي غادي تستعمل ديك البواني دو ريكوبي وغادي تهبط لا فونكسيون، شوف هنا غيبقى يخربق عليك هنا، غيبقى يحماق عليك هنا. شفتو علاش؟ لاحظوا معايا هنا لا فونكسيون شنو ولات. هنا شنو كان عندي؟ كان عندي بي 1 بي 2، وشوف معايا في الثانيه ولات بي 2 بي 3. شوف هنا بي 3 بي 3 بي 4. شوف هنا بي 4 بي 5. لاحظتوا انا ملي كنقول لك انا بي 4 بي 5 واش حنايا فين هي بي 4؟ مثلا ها هي بي 3. بي 3 شحال فيها؟ فيها زيرو، ما فيهاش اصلا بورسونتاج. دونك شنو بغيتي يكتب لك؟ لاحظتوا شنو كيوقع؟ كيبقى هابط معاك ليكسيل. اذا هنا دائما الا كان دونك هادو عندي غلط غنحيدو. اذا دائما الا كان عندك انا مثلا عندي مثلا هاد بي 1 ولا هاد بي 2 لي دوني اللي كاينين فيها ما كاينينش في نفس السطر في البلاصه اللي فين كنكتب انا لا فونكسيون، ضروري ومؤكد انك خصك دير لا فيكساسيون او بيان البلوكاج. سي بون. دونك هادي غادي ندير اف 4 وهذه كذلك حتى هي نسيليكسيونو ندير اف 4. هذه في حالتي الا نسيتها كنسيليكسيونو كنكليك على اف 4 او بيان كنكتبها. ودائما نرد البال الا جيت نكتبها في ايكري ضروري الدولار هو اللي كيكون قبل لو نو دو كولون وقبل لو نو او بيان لو نيميرو د لين. سي بون. ندير اونطري دابا وغادي ندير دوبل كليك غادي يخدم ليا. اذا هكا غادي نكونوا جاوبنا على ليكزارسيس ديالنا. اذا دائما نرد البال في لي دوني كيفاش نتعامل معاهم، واش ضروري نستعمل لا فونكسيون سي، وكذلك نرد البال القضيه ديال الفيكساسيون بزاف. علاش؟ حيت ملي كنديروا الغومبليساج اوتوماتيك هذاك راه كيوقع لي كيدير ليا مشكل الا ما كنتش داير لا فيكساسيون، بالخصوص الا كان عندي لي دوني او بيان كالك دوني ما كاينينش في نفس السطر مع البلاصه اللي كنكتب فيها انا لا فورمول. تفهمنا؟ اذا ما بقى لي غير نقول لكم استودعكم الله، نشوفكم في ليكزارسيس الموالي ان شاء الله.